اكل normal، يلا ابقى قرقيت حمام ده، يلا ما يدي طلب البيت نشوفها السنة اللي وايد. حمام ركب طياري، حمام اني فاسفار يواتك اللي يخليك اخير من ناس ويدين اللي ياخذوا كم سنة يقولوا ولا يلقوا عيال ولا شنو. اخير انا اللي عندي حمام دي مرة بتاخذ في البيت ربي ساكت ولا يلد ولا شنو، اخر حمام دي. ام كشرني، انت عندك مشكلة معي انا ولا عندك مشكلة مع حمامك دول؟ اجي وقت الا تهاجي فوقي انا ده تدور من انا كسنو. مالي انا جاي شنو دي؟ اكل بالناس وبعدين المايل دول، انت عندك حمام ده، انت عندك مشكلة معي انا؟ انا قاعد قلت شافه خلوه ولا وريت شنو؟ ام كسرني، انت كلامك ده من يومين كده قدام ده قاعد تسجل بكلام عرب فوقي انا. قلت كيف؟ انت كان تدور كلامي ده امرك لبيك لا. انا نفر بلا ما عندي منك سميزي، انت اقعد مقعد انا في مقعد، انا ما حمام قلنا هجي قلت حمام اجري اكل نشرب ناس وايدين دي ياخذوا في البيت مرة ولا يلدي ولا ما تشرب اكيد. لا ما كسنو. انت يقولوا انا يجوا. انت ما عندك انجولوجي؟ جورجي عندي. عندك انجولوجي؟ انا كمان عندك انجولوجي كيف؟ انا دي ولا عندي جورجي ولا شنو، عندي مسكين في نفسي نعرف نفسي نقعد كيف؟ ما تعرف كان تعرف مسكين هناك ده كلام مثل ما توري مرة دي كان انا ولا انت كتا مرة دي انا جبتها فين؟ في مكان ده قاعد ده ما لماني فوقه. مسكين. انا اخذت من وين قول لماني. انت ما عامل ما يدوروا ده ما سكرك انجولوجي. انا انت بس عيال قريب 10 و60 دي قاعدين في دربرة. 600 انا اجي ها انت ده سنة في البيت ده يسمونا. انت قلت كيف؟ انك ما مشكلة. انت عندك ما مشكلة لما الحمام ده هو حمام اكر من نادو كيف؟ انا ما قلت حمام ده خليه يلدي، ما مش الناس ويدين اللي يقعدوا يخطوا مر في البيت وما يلدوا. هسه واقف برش كبركي فرشك في البيت، انا ان جابريل كي سماي كبرك فيه ويعطيني مر في البيت. انت كيف تدير مني انا شنو؟ كيف جبت مني انا ما حمام؟ انا ما في كل مرة ده كم قرص؟ قلت كيف؟ في البيت ده قلت كيف؟ انا دي ولا انا قوي معك ولا انت في نفسي معك. الفوقك تقول خليته فوقه. تماني الفوقي تماني. الفوقك تقول خليته فوقه. انا الله بس ما انتاني. انت كان عيالك ده في البيت ده امس ده في اول تمس الراجل ده نتو ده كلتا جاب فرصته ما عيالك ما يعمل ايه؟ انا ما بمرتي كان هو ياكل انينا تنين انت واي وفقر مسكين انا الله. يا تو مسكين دي. انا كان جبراني ولا انا ولا انت في البيت حمامك تاكل في البيت ده ما يقعد. في البيت دي ما يقعد. حمام ده ما يقعد. ما يقعد. مرت باقي ان جبريل كان جري ياتو الاجر في بيت اول. كلام نسوفه. انت مسكين شغل كل شمر واحد اكي شمر وسالة وبيت كم فوقه. بدل دي انت تلوم نفسك ما يعني. سدد اسيري اسناد ما يلقى اسيري. قلت كيف؟ كم اكل اكلت في اسمع كلامي دي. قال لي انتيك سخير بس. انكشار هذا اللي كان سميونا. انت معنا كل ما يمهرك بس. انكشار هذا اللي كان سميونا في البيت ولا انا ولا هو. وانت معنا كل ما قد سيهرك قلنا سمك برا لا. ها؟ ما تاجوا. انكشارنا كان ما سخله هجرة. نمشي في ورا بيت. في الله في نبي في رسول في ساكت بس. نمشي في نمرك نجي بيت نمر يسب في حمام دول كله. يقول حمام اكل مني انا. انكسر مني انا ما حمام. يقول حمام بعياله. انا ما عندي نما ناكل مرة نكون تاكل دول تاكل دول تمشي فيه ورا بيت. انكسرنا كمان جرانين. فين بالبيت ده؟ والله انا ولا هو. ان جبريل كان جدا كلامي كمل. انا ذاتك ايد خلاص مجنة كده ليه متى؟ انا ذات ندور السخير. سكير ده فتزنا لما انت انا. الباكي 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 قرص ده كلها كمل. ها؟ ما لقينا. ها؟ قدامنا ده شنو؟ أسا وصفونا بكان شداري وايكي. شداري ياتو؟ شداري وايكي أنا كل ما نعرف وصفوني. وين؟ ما نعرف نمشي نشوفه بس. وراك ده من أمس بالليل ما توريني. قوم سيني ناركي. سيني ناركي. أنا ما انكسرنا ده. أنا في بيت يسمونه. الجابا كده أنا نعرفها. بكاني أنا ده رجال ما قاعد يدخلوا. كلام ده يا راجل كده وقفوا برا. الجابا كده أنت الدوري سخير. ولا ما ده؟ أي. سخير من جيتي بكان ده. سخير تلقيه. دوري سخير مرة ولا راجل؟ راجل. انت دوري سخير بس. مية عيال كله تلقيه. تجيبي لي خنماي أبيض. جلد التجواي كله ما عنده. وخنماي أمبوكو. أمبوكو ده نلقى منين؟ ما عنده مشكلة انت كما تلقي ده. جيبي قروس أنا ننتي جنون يجيبو. ماريا شنو؟ قلبي خلاص جاء. ايه وبس. استغفر الله. انا انكشرنا قرانيتا جاء خلاص. هسه ما نايم والله فجر يسمونا سوانينا سمركتين ده يعرف كان في راجلين ولا في سمركتين. قوم امسي ذاك امسي ذاك دي انكسرني. انت قلت انا سمركتين وذاك جا قول ما يجي وما جا نسمي فوقك ود الهمار. كشرني يا ابو غلو. انت يا اخي الحمد لله. انكشرني انكشرني. انت شنو اليوم دي فرحان كده شنو كان؟ انا اليوم ده في دنيا نادو فرحان مني انا ده لسه ما ولدو. مالي؟ اي شنو كان؟ انت ما عندك خبر؟ ها؟ انا ما خلاص الله جماني مارتي كلباني. امس في الليل ما مرقت تقدم كده تقدم كده ناسب نما المصرانة يا مرو. هذا قديم قلت جاي. سميك جاي. قديم دي بتوري مرتك دور تلدي. اليوم دي قديم دي مرت كم جاي فوقه فقال يقول ناني مقدف كان اكل شغل قلبه ما يدور كله يقدف ولا ما اجي لاقي مرة كمان مرة قدف وتقول خلبان انت قافل بالبيت كم سنة 7 سنة يواك مرتك بيقى خلبانه لما اليوم في يومين 3 بي يوري يبقى خلبان دي وجه قلب كل ما نادي مقدف. فعلي ده وجه قلب ده كان سبت انا عارفه هو ده ما فعلي وما وجه قلب هو ده حسيتك ايه سميك جاي قلت كيه وكدر 5 كي 6 سنة دول كي نجد ما نودي في 3 سنة بطن بقى ما مرق ده رقبي ده اكتسيلك. انت في البيت قاعد قريب 7 سنة 7 سنة كي يوم واحد مرتك ما يلدي نم 7 سنة قلت اوري مرتك بيقى خلبان. هسه خلباني سميك جاي انكسرني سميك جاي تاكل كلاماي انكوروني ريس انكباتي همام كل فيوسم ده انا عزوم ياكلوا سوق الاكر تكلي سميك جاي. انت من الله خلقك في البيت ده ما اكلم ما اكل ريس ما اكل انكوروني انا اسم قدام ده تاكل انكوروني تاكل لام همامك ده كل في اسم ده نسمه له قديم ده خلي ما برجلك ترى قديم ده هسه انا ما كنت قاعد تقول نقدر نمشي نقدف. اكاي انا ما لما ما تسيفه بعينك الله كان قال عمين في تراب انا بيت ده تسيفه بعينك وانجبرير باجي كنت اسم ده انجبرير باجي كنت ما سنسيل لا اسم عليك تدور لا دم باكي كيفي كسمسوكي نسيل ونجي ونجيب لك شنو جوره. انا اليوم صايم. ها؟ صايم اليوم دي سم جوز كسنه انجبرير سيبنا مخالفات دي مرة قال جاي قد فوز قال مرتي خلفاني دور يلدي 7 سنين قاعدين يوم واحد ولا فروج انا جرات كل ما جابوه. أمامي يقول يلا كبالة أمام ذاتك يلا كبالة بدل قال مرتي دور يلدي مرتي كاكي تقعد كبس تعجبي بيقدفين وايد تناندي أقول أكل لي شغل زعبان قلبي ولا شنو كبس تعجبي قالوا غلبان بدل اللي كان مرق صغير تبقى خشمه. ماريا نقول كيف؟ أنا هسه أيوه كتك هني ده تعرفي شنو؟ التعليم ده كلباني وانا عليهم كان لي سكر اكل دوبار راجل بقى كان دل فوق كل ما انا كان لي كيف؟ سميتي زي؟ أيوه ما ندورك السكر بقى أصبع التعب ده في الدنيا ده بتاع إنت تلمسي ده مع ولا تسي إس ولا تكسلي برمة ولا تفرسي ولا تغسلي خلقان إيه تسكر كده تسي ده ما في خلاص كمل كلها براسي سكر أنا أكل كان تدوري ده كان في سوق نفسي نساوي نجي نكون لك كان تبرد كل أنا نبريكي كان تنومي نفرز لك تنومي سميتي زي انت كلباني تماني ترك سكر اللي مسكي كان سوي شلت سكر تقيل سكرت وقت ده انكي شرني ما يكليني راسي ما نلقى سمعتي زي خلينا خدم كي كده ما كمل كده ما ده حاجه كمل خلاص كده في الدنيا ده ما في مالوا هسه كي سلوك القلب كي كده نسي ليه ندورة كافي كافي بس كافي بس ايوه ايه تنومي تاكي سيا كده تاكي بيت تاكي سيا كده ها سبني راكب ليكي ما تقومي تاكي. مرة تاخد راجل فيز مرة قاعد ينوم ساقط وكا يقعد يسافي برمو قال له بدي قبضه وقال له وينك بربك هدي مانت درنجل ومانت لدي دي وين الرجال راجل تتقدم خدمة الرجال تسيل درنجل تبني بيت تمشي كداري تهرد وتجي ده الراجل لكن قاعد كده قال لك ما انت اللي مشيل دي وقال لي ما انت العيال كل مشيل دي سباني مني وده انا قاعد موصف لي بالبيت كل خساره قال لي نحاول نمشي مكان اخر اللواي. انكشرني ايتي انك مشكله ما انا مشكله كيف دي؟ انك مشكله ما انا انا ما ابيت تعيين ما جيران كان دغري لا ما شنو كم رجال كان سو اكل كنت في اوتيل ما قدم تاكل ها انا تريتي الدم اورنا اوتيل لكن الدم مره قاعد عليك مر ينوم ساجد وانت تقوم تخدم لما شنو ما ديوس انت كلها ديوس انت انت ديوس حبيبي جاي نالي ما يسبس خلاص جاري ترد رجل ولا هي سلامة فتي لا اله الا الله محمد الرسول اللي صلى الله عليه وسلم ما كبت اخو سمي حبيبي ما ترك جاري سباني انتري موت اخر من حياتي انتري بس عمري نعم اكي دور اللام تدوري لام كبير ولا سكاي كبير زي هسه بس نجيبه هسه بس هسه بس هسه بس ودوك الشغل كان سالوك الريادي يفوتنا لا عندما لا فرنسا انكسرني انا نمسي نجي وده صفه ده بس انت فكر ليه ما تدور لها لم رسلني نمسي لها لم سميسي هي رسلني مرة دي رسلاك اخر ولا لماك ونقول كيف قسمك ده سيده حركه واي ده ما ينفع انت اتسون مرديس كان قام ملاك البطاطا ما ادين سميسي انا نفسي راجع هسه بس لا ترانسفير اني ما بقيت انا مرسال بس تعجب يوم واد بيزو امريكي تكوك يزقلك مرات هاي كده جنبه قبض اخو شوف يعني مر بس قاعد علي قال لي وراي ريت خدم ولا شنو ده ذات عمل من الاردوز انا سباني. انت راي قلت كيف؟ انا هنا اللي قدام بتان بس شفتك رسلت شافو خلوه ولا قب النار ولا خزل برمري. في البيت ما نقعد سوا. انت مقرا قاعد ما مروا. هو اخرك ولا انت اخذت؟ ها؟ احترام للراجل كما انك ماني. اني خمام انا هوكرت ما ندور سميسي. انت مقرا قاعد. شافوا قالوا ده اخذك ولا انت اخذت؟ انت ما مر. نام الراجل بس تاجر مجي ترسلي يقبل لك نار يمشي يرسل لك تعاونه يقول لك فداي انقر سميسي. مرد ما راجل ما سو. قال لي كل اوري شنو؟ الرجال قوامون على النساء. اوري ولا ما اوري؟ هاي اختاري من الراجل شيء. انا الناس يربوا البيت اي مامي اي يرفضني. رجال بقى يخط برمو، رجال بقى يقول فداي هقر ما انا مجي كدي. انت لماك شنو؟ هاي انقر ست قجم مرد شدك قال لي. الراجل جدا نوريتي شنو؟ راجل شنو؟ هاتك ما مشي ارجع اوري. انا فرش كنا فرش. بدل دي. هي انقريان. والراجل راجل تو يا دوم بدل دي. هاي دري. نفرش قال لي. هتأذي. اخر بتنسى شغلك. النور لك راجلك انجلا. اوري ابوك خلي راجلك دي. بدل. عندي واحد اخر سي والله تشيف قال لي. حكر انا شنو مشي الكري؟ يا طويل دي. انا عمر ده اخر قلت. طويل ده. انا طويل. طويل تفوت ابوك. كما سخل هجرة ما يكليني أنا يمسي بيت يا أوي يكسر يورورا ينفكا يدقا في سنو في لندو ولا في مرتي هو كذا. ها لما قال كان أنا تبيت في راجلين ده نجي نلقى في كاسم ألمي كاسم ألمي ده بيت أنا أبنو ولا أنا ولا هو هو كان بيجا انجرينتي أنا نبقى له تمسا كان بيجا تمسا نبقى انجرينتي ودى الهمار. ها هو هجرة أنا سنو مسي ده أنكشرنا ولا أنجبره فتيس وبارد ما تبس كان دول ده ما في سفيقر صدر ده ولا ندلي له كاسم علمي علم ده ولا انا ولا هو هو كان راجل يوريني في علمي كان انا راجل كله نوري فتيس هو ساري هل ده بس جاي يريد يمشي ده. يوا يوا أول كلا نادم كان تدور بقى أدو هناك ده كان ما سليه ده الله يلومكم فيه ساري بس ولا مانا. قلت كيه؟ انت ولا أنا ده اللي مين سكر ده؟ أجيب قبل ده اللي كنت هناك. أنت إنك ما مشكلة ولا إنك ما شنو؟ أيام ده كان لي ما مشكلة أنا أبقى ده كان لي أبقى. أنت ما مرتك نعم أنت أقولون يعني ها؟ أنا أبقى ده كان لي أبقى. مرتك نمني أي رئي يعني. أنا أبقى ده كان لي أبقى. يا أي ربني. أنا أبقى ده كان لي أبقى ونقول. أنت تدور توريني شنو أنا؟ أنت تدور تورينا شنو؟ أنت تدور توريني أنا شنو؟ أنت توريني أنا شنو؟ ها؟ إنك مشكلة ما يوم. في بيت دول تدق هذا في شنو؟ أنت تعرفين أنا عديل بس. أنت كان راجل أمس لمين ساكن؟ نمن أوري نقتل همام حقك كاكي أنا نقتلك أنت بتشيف علي. أنت ده والله أنا فرصة قصة. أجيب قبل نوري كلام وايد. سكان الأخضر ده أجي ولا حقك؟ سكان أكر من نادو. ها؟ سكان أكر من نادو. ونمني أيرين دول. انت كاكي انت دور مشكله دور كاكري انت من فوق لتين ما انا مير ده ايروك متى بطان فكا خشم كاركي قال نقتل همام حقك دي هاي انقري هاي انقري يعني هاي انت ايدانك دي انت كل ايدانك هاي هاي انت هاي انت دور توريس هاي سميزي هاي يا تنسو هاي هاي انت عمر هاي انت هاي انت هاي هاي انت تورينا شنو انت هاي هاي انت تعال انا نفرش قال انا نفرش ده فتي وين مبدل دي؟ مبدل انت انت مبدل انا انت مبدل انا كمان كان فكرت انت هاي والله انا هتيجي عمر ده. امشي بتانا ايرا. انا نمشي علي. ده خلاص. نمشي نفرش في قدامك تشوف كله. انا نفرش. قدم. وين؟ قدم. انا ما ماشي بيته. هسه واي يا في تراب انا الله فوت فوت فوت. انا انت يا انت تعرفني انا عديل بس. وانت يا تو. انت يا تو انت. انت يا تو. انت يا تو. سفلة فال انت يا تو. خشم بار ناري ما قال لنا هتدك ونشرك قال تشيفه. انت تعطيتني انا. قال لنا وتسرني. نشرك. يا تو يبسني. ها؟ قال لي يبسني يا تو. الراي يبسك. والله انكشرني. تقدر تموت موت انا الله ولا موت على الهواء. بدل دي. اخر بطان فوق خشمك قلت لي كلام ولا شنو والله لا انا تشيف قال لي. هاي انكسرني. لا انت بس. هاي. هاجي. هاي. قال لي انت قال لي. هاي. قال لي انت هاي انكسرني. بدل دي. انت لما انت كوي فينا انا في مكانك. انت يا تو. وخر قال. انت يا تو. وخر قال. هاي. هاي. كبلتيني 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 كبلتيني. أبسكين نزلت ندورة في كسيم علمي. استغفر الله. كمال جا رجالا بيننا ده. وده ما تكون يموت. تمس قريب كرة 70 تيدو مرة. هو كرة ده كرة ده يسألنا في بيت. في كسيم علمي كانوا ده. هاي هاي. قلت دقيت يا تو. ها؟ دقيت يا تو ما تاجو. دينشال دقيت ترى. ها؟ دينشال دقيت ترى. أوري تكاني أنا. ما كسر. استغفر الله. أنت نمر من هناك من بار ترى جدني. ها؟ أنت هاي قلت كيف؟ أنت سكر وقرا ولا سكر كلام دنيا. وقرا. ها؟ وقرا شغلي. وقرا ما فيك اسم دربي انا ما تجي تقدر تكفني انا. انت بزورتها صدقيتها. انت دقيتها سميتي بهذاك. دقيتها اني بتصع. يا تورا. انت بقى توري دقيتها. اجينا معك فعلا. انت هاي هاي قلت كيف؟ وما قال لي انت تشيل ولا فطيسي. هاي نفرجك قال لي. هاي نفرجك. هاي وما انت ما ولا صغير. هاي انت تقدر لانه. هاي ها انت الراجل بدل دي. بسيط كاسات قبض اخو كاسات اخر فوق غجمك بابر قدام مرتك وريت دقيته واجد ما دقاك دي مشادي. شنو؟ شنو؟ انا عندي لا. انت كان راجل اماك تان هون ركب منك وانت سبركتين بدل ابوكي يا لا شنو؟ ها؟ ها؟ يا دوك الراجل خليه يقبل دي. هبه كان ابوه الراجل ده خليه بدل تاجي. صدق غجمك. صدقت نيت. وماردي. خسر. اساير يجيبه. ام بسيط. اخر بفقاد غجمك دي. انا اللي نسلي انا. انت الراجل انت ما قبض اخوها غيره. نار مسألة داي يكوش فداي يسأل كاغر الراجل. امشي كاغي. قال لي شيء بقول لك. هماريتي انا لوجك انت كراجل قبل والله انا جبجبك فتيس. انت تخليه يمشي قبل تخاشمه. اه انت دي والله نكون كمس التراب بس. اي هردي ما خشمي صخير ده يا قاسي انا لما اني شنو؟ هاجي اقول تي اقول تي انت نارمي قوي لك كل ما ندوره ما يقع هو يا عرض دقيت لما تلاقي ناس زيك وفاني في بيت ام في الوجع اكشر رساله انا مش ده. ماري سلوكا ندورة جداد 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 بس تمرقي. ايوه امس نومي نجيب عليكي جداد بس جداد بس امس ذاك الارجين هسه بنمسي امس ذاك ماريا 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 امس هسه بنجيب عليكي. ما ماشي تعالى تجيب عليك تدوري سي جاتو. ترك ترك. بلامة. نعم. ناديتنا ولا شنو؟ أنا ناديتكو. أيه. ده بس أنا قاعد كي. يوا. هي وليت أنا أشر ده. ما سقال لي قال بلامة قاعد يناديك. أنا برسلتها. يو. زين بلامة. أيه. ما شاء الله. ما شاء الله. طيبين. الحمد لله. ترك. الله يبارك. أنا أقول كي. انكشرني. أنينا ده من قاعدين فيه الليلة ده يوم يكسرك ما شفنا في البر الليلة سمعت؟ وهسه السراريك هسه بيجوا كثيرين. أنا أسبوع فات فقد جدادي. ها؟ فقد كناري. وهسه امس كل سراك جالنا في البهلة دي. ها؟ سراك كأنك في لنا سراك ما في. والسراك ده قاعد في لبنا هنا دول بس. جداد كده 10 ما في. وكنار 2. وامس كله أنا في لب الهلة دي سراك ده كأنه فيه لنا سراك ما في. إلا كان في لبنا في لب الهلة إني نفس. بلامو. نعم. سراك دي. ها. وما جاب بعيد كله. ما بعيد. أمس في الليل. وي. شغل الساعة 2 في الليل دي. يوا. أنا دخل ورا دي. قاعد نزبط در بنان در نط فوق بتاغل. ما بعيد. سراك دي كان شفته وانت قلت أعرفه. أكيد. سراك ده قاعد في لب الهلة دي بس. سراك. أنا قال لي بلامو. نادم خدمي ما عندي. أكيد. ولا إني مغازي ولا إني خلي مدمه هو ولا شنو. وأي ما يومين ثلاثة دي اللي جاي ياكل جراد، اللي ياكل جراد، مرتي ياكل جراد، ودي القبين سراق آخر فيه بلا ما هو بزي. ياتو. ها؟ ياتو قبل بلا أنا كان أوريته كل توران فتني. ولا ما جي هو شغلنا لأنه يوم كيف لبه لنا لك شغل كيف بس كان جوتو لي بكان الشكو كل يوم لبتو لي. ها؟ لكن بلامة. نعم. من قبل كان يجيب السيبي كلها. السيبي ده يجيب. نقول كي. هسه انكشرنا كلامك جاي اوريده. وي. انت عرفته. عرفته. هجراني انا. امس يقول لما سافرنا انا في دردر نتد كانوا كان سافرني ده ما يكربيني. سراك ده ما كان كربته يا سراك. ولا ماك. يجي كنت فوقي كي. نهاوي يتابيني. نجري يجري مي. يدور مني شنو؟ السجل بكلام ده كي يكون يدور يكون فوقي انا. انا ده فيه اللي تكدر انا ما سراك الدنيا كلها يعرف. انت سيفينا انا ما يتا ياتو سراك. هو سراك. ابيس دواني انا ايام بلوخي. ها كل سرقه. سبيت سي؟ ها ما سفيه تاكش الهل. كل سرق ليه جداد. لما ابيس وتفسو. ناس فوتوسيكل جيو. يجي في بكارك انت تكبس كلام. انكشرني. بلامو. ها؟ قلت كده. يوا. أنا كمين أنت قافل بهيلي دي. أنا قريب ماشيين 65 سنة دي. ها؟ يوم واحد أنا كبس سرقت أنا ناني مولي ولا أنا كسويت حركة ما ناني سميته. ما سميته لكن أنتوا كاس عم بينكوا ركي. ناري مالتي. ورا قاعد الساعة 2 أنا في الليل يقوم يجري. نعم من أمس النت بدرته درب. أنا قلت هاي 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 هاي. ما النت بدرته هاي. انت تقدر تورينا شنو؟ هاي انا هاي بلامو ده شنو؟ وين ده شنو؟ ده ما تيني. هو ده ما ملا فول. فول كيف؟ ملا انا فول. ده تيني قال بلامو نت بدرته في الليل. انا ما رنغور بيت كرت كبير لمين. لميت مايا. لمين دي؟ بوش القطر دي اللي كان سوى كي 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 في البوش داخل. نعم. تدور سي ولا كده؟ سي. كنارة كم ما في؟ ها؟ كنارة ده كم؟ كنارة 5. 5 سي؟ 5. ابسكين تلين ده كانت ابسكين سير 2. انكشرني 3 هو بس شالم. نارم تجيب سنو كل نلمس هو بس شالم انكشرني. نارم دي. ها؟ نارم دي من خلبات دي. بلامو. نعم. انت كدور بالتجربه السراق حقك ده. يوا. ده انت هسه قاعد. اكيد. ده ما فندق وبدو. فندق. سجا كرب سراق ولا ما كرب؟ أكيد. خلينا نركب هسه يلا. في فندق تقوم نركب هسه يا سراق يلا. خلاص يلا. بس والله يا مان. أي. بشير مارم دي بين. أي يا وادي. أنا ده قاعد بلامه. يلا. قال له. أركب. أنت ما تقول. أنا ما نقول. أركب. وأنت ده تدار مني ده. علمك مرقنا برا ده نشوفه. ولا أنا ولا أنت. أنت ما تقدر تقول أنا يا سراق ولا ملامة. أنت ما عرفت نفسك سراق تبقى بس. ما سراق. أركب بس كده. اليوم داري بلتمرق ده ما نشوفه. اليوم ده قال لك أركب في فندق ده. كان ما لصق وناس هنا لما فوقك. أنت كل علم كان مرق برا بس أنا ما كدمتك ده. الله يعرفه. تقدم يا عدو. والله أنا كبدي. أنا هاي. والله أنت رايتري. هو أنت سراق دي. أنت كملت خمام اللي باين اللي تاكد أوريجينو. كاسات لكن نلمو. نلمو وين؟ نلمو برا. أنكشرني. نلمو برا. كلام كده. جو. هسه كده انا اول في البيت ده ماني دوره حركة كتير الناس كلها بيسمونا. تموت زي؟ جو. هسه انا امشي انا ده نفكر شيء يا قبل. ها نقول شيء نجمع. انتوا ما نفكرين تري. شباب قالوا سراق قال له عمر ده انا عاجبني تعبين شيء بترى. ها؟ السلام عليكم. السلام عليكم. يا ابو غلو انت عافي الفاتيجي. كلوانه يا ابو غلو كلوانه جايز. انا ما مشيت بري ده باس جيت من تاشي غتيت كمان بدرك سميتك مرتك فارق فارق ولا فرتقه؟ انت بس ما مسيت فوق. شلت شنو؟ انت بس انت مسيت فوق. انت كي كيف تمسك فيه؟ اللي بالهله تمرق بس ما رماني انت تموت كلها تمسك تموت. ها؟ انت تموت كيف؟ شغل قال لي كتبوا لي يموت ولا انا شيل نمشي كيف؟ انا مسازو ولا انا نار مرس كرو قبال ما تمرق ده يا ابو ما قايد. انت تمرق ايام ثلاثة في اللي ده ما فيك بس مرة كلها تبقى ما في يوم انت تبقى ما فيك وهي كلها تمشي تبقى ما فيها في شنو؟ ها وشغل قال لي جالتي انت بقى ما كتم في قدام ده يمشي وين؟ قدام كيف دي؟ انت بقى كتم فوق شغل قال لي جالتي ده بقى اللي كتبوا يموت فوق دي. انا ما قال لي ما دراني كان اول انا قال لي دراني دي انا اقول ما نادر موت دي قال لي ما دراني سبت بعينك وتعرفه هسه ده هاي انقري هسه ده انا ما نهاجمك ما نهاجمك. امسك كلمني امسك مالي امسك كم ما تدور اجيب قبل ما تدور الفاتحة اللي انت تاكل السينك ومامك امسك فوق. انا الاولاد ما دور سميزي هسه في حقك دور توريك انا بقتلت ولا انت لقيت مرتك تعرف ساكين ولا سوا كيف؟ انكسرني انا ده نوريك كلامك. انت يوم المرق بس مرتي كلها مثل ماتت. ها انت بس انت مسيت فوقها انا ده كليني في بسس ما ندور كلام برباجي بكان انا ما ينفع لو والكاكة تلولوكي بعدين خلاص نادي مات فلان فلان دول فلان ما في فلان سوا كده كان عندك حسيب ما يقول كان نادي مات توري فلان بيت سوري انقري انا ولا مساس ولا نادي مرس كرو كيف تخط لي كلام ده ما ينفع اني ما اقدر قاعدين هلو هلو كاد اكو ابليس جان داسك ورا سامين يوم انا مارك دي انا ما مشكلة ما مرتك بس انا عندي مشكلة. انت بس انت راي انت بس انت انقري انت بس انقري انت بس انا شلت كيف انت بس انت تفضل انت بس خلك ما تقرب قال لي ما تقرب. انت بس انت امرك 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 انت بس انت وديتها في انكورة كميت ده لما تقول انا نتابعها ده في شنو؟ ها؟ هي انا وده والله في اللي ده ما رقعتوا سوا ولا هو ولا انا وقيت ويا جاي مرمك عندي كم يوم ما في. نعم انا سجل لك ده يوا ما لا سجل نسكي. انا اول ما اخذت ايروني في اللي ده اخذت جاي مارتي ما كلباني انكشرني ما كلاني مارتي كلباني تمسي تالتة بس تموت. اول ما بدأ ده ما سي ما في هسه تمسي تالتة بس تموت انكسرني بس ولا سكل ماتت. وانا ده جي ناس كليك تلقى لنا حلال ها ما تداروا اوروني انا من اللي ده نمر 65 سنة ده ما ساكت انكسرني ده اللي تنادي ها انكشرني ده هسه ده نادو ما ده في شريعة ده ما ببقى سميسي انا هسه نرسل ليه بجي كان جاكو ولا شريعة نسوا الا ترسل ليه ناس ها علمي مكانك ما نمر اكيد هو يجي القاني خلاص سريع ده تكمله كلام كمل ولادي انا ما عندي ده انت اكيد ما عندي سوى ولاد هذا يبقى ما يبقى كلامك عدل رسل يجي نرسل ليه خلاص سريع ده اللي تكمل خلاص نرسل ليه لكن انا ما ده ما ببقى في شريعة سامي يوا انا نرسل ليه انا كل نقعد فكر صدريتك ده يوا ننجمع كدر ده رسل ليه خلاص. انكشرني انت ده انا هسه رسلك ده كلام هنا انت ما شافه خلو انت يا مد ده كامل في البيل اللي مرك انا خبر كخبر جلي هنا بهنا هسه انا شافه خلوني ثلاثة وانا من زمان كله انا في البول هلي اللي نعرفك انت يوم ما كله الخطر قريب كور ثلاثة سويتها اثنين ده انت كله تعرفه سمعت؟ هاي ثلاثة انا ما ببقى ثلاثة انا ما ببقى نقول لك انت ده يا مدى اللي شفك ده خلاص كلام القاب هجوله كله سيء حتى الثلاثة ده بقى فيه شافوه خلوه. انا ده بلامه. نعم انا ده ما عندي كلام اكل انا ما نكسب في قبال ما نلتا الماء قال فوقي ما في ما اكلت قال انا ما اكلت اكلنا ما تاكل سكر بس ده يجي سكر مرة في والوده تموت وانا اجي ده يقول شنو انا ما كسرنا ده في اللي ده ما نقعده نمن بدلاني انا في همام بدلاني مرتي في همام انا ما نلتا انا في سمركتين انا في شنو مرتي تبقى كلبانه نقوري له تمشي في والوده بس تمشي تموت هو ده ما نكسب ما في ده هسه في مكان ده واحد مننا يجا هو يورينا شنو ابو لاما نهاجو ده يكلمنا ويجا هو ده ما نكسب كوان كلنا نمشي الا ويجا في مكان ده ولا انا ولا هو ما نكسب هو ده ما في الله علي يبقى ده علي بس يبقى بلامو ويجا قلت كيف؟ ها الون في لب الدنيا دي يوا نان كم مؤمن بيسلي بسوم نرمال دي شغل القل صوري ما بقدر بخالف انا كلام ده ما انا خصت فوقه اي شغل كان في ربع اللي دي الا انا بس. انت قال بس قال لك على شغلك ما تفكر. من زمان كي قبال انا ما نجي في البايل دي. ناس جاي يموتوا ولا ما جاي يموتوا. هسه هو في اكل يوري انا بسويته. وني سأل لي زي كده ولا ما نسي. قال لي توري انا سويتي انا كاكي هسه بناي انا هربة بسلتي. شنو سووا؟ انا قتلته. ما شغل تفايده. من زمان الناس اللي بايلي ما يموتوا ولا انا بقى نقتلهم. ها؟ من زمان كده ها ناس كيفلو بايلي قبال انا ما نجي ما يموتوا. كان بموتوا كلها بسببه. سبب ده ما يتبزوا. ها؟ انا سبب انت بسبب ده. ها؟ بولامة نعم نمشي في سريع عدل ولا نمشي في سريع؟ نمشي في العدل. في عدل في العدالة بس. بيني انا هربة بسلة. يوا هو ما راجلها هارت ده بنادي كهرباء في قلبك يا عميرة في بالأنا في قلبها في أنا كده نما بنادي كلاتا دنيا. أنا جي شكا بكاري بنادي أنا على التاوس كلها مثل ده هسه يجي في مرتين أنا نكاسي عندي بنايا على بدنا يلو بنايا أنا هرب بسلتي ما شغل التفايد قتلوه ولا ما تفايد تفايد بسبب أنا التاوس يوم الفارجة كتير كاني ما فارش علي وتوري أنا سويت كيف قبال كان ما نجي في البيل دي ناس جاي يموتوا ولا ما جاي يموتوا. انا كلام انا برفع جول كاكي توتي تصور اخوان زول في راسي ما يبقى. انا كدوري شري نورمال نمشي شري نورمال ما شري نورمال دي انا اقول علي قاعدين تري ما تورجي في البيل اللي دي كدوري وين كل نمشي علي. انت خالف الناس. ها هاي قوموا قوموا اكربوا هاي قوموا هاي انتري بلامو هاي قوموا هاي انتري بلامو ودو بلامو ومرجع بلامو ودو ولما نعم انا هسه ده يوا بدل مسكرتي انا. ها انا ما انكسرنا ده يوا هسه كان كمل كلها مسكلنا ما كمل. انا ما في ساري ما ننمو كان لمانا ده الا ما يقف في التراب ده بيس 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 مثل ده خلاص. هم هسه انا ما تبونا داخل. ها هسه ده انا نمشي في مكان ولادي يوا ايه انا مثلا ماتت كلها هسه ده في كم سيم ولا سنو كي يوا انا ما سميته في جنجل. سميته في جنجل. اي في جدنا الكبير جنجل ده وي سميته فوقه. انزين هسه نمشي نسيبه كي اي قبل نجي خلاص. ولا بنادم ده ما تكلي. هو داخل انا بكاني انا ده شريه نورمال ده انا بس سيبه مرتبه. خلاص شيل الصابون شيل الصابون خلاص شيل الصابون خلاص. انت من جد مكان بلا مرة خلاص مكمل خلاص. شيل الصابون شيل الصابون خلاص. انكشرنا الله ما بينا خلاص خلاص شيل الصابون. والله انا والله هو بلا خلاص شيل الصابون شيل الصبر. الحمد لله عجيب والله. والله هدى كلامنا في دربه والله. نادم ببب كده كلامه صيبه. طيب بولامة أنا جلك جلك نشكي لك. سمعت كلام ولادك؟ قلت يا بولامة ها ولاد ده ها هو كسا وسونا في دنياتك إلا تجي تسكلي ولا جاب لي مشكلة ولا جاب دواس ولا سي إلا تسكت في سنو ولا لك ده كما تقدر ليها أنا نقدر ليها. السواك سنو ولا لك الجدادي مرقدة ببيضاء ما شرت تبدا كهرباء البيت كسر والجدار كلها خنقاك كده ماتت. ها ده ما سوا قلت ولاد ده انا ما ايدي قال ما ايدي ولاد قال انت عارف في ولاد بس تسوي ولاد ده كده في سنو قلت ثم ثانيا مشى في مكان التيودا البيت جاي ببوكسيتا في راسها بس فك كده قشا. ها كما يا رات ده ما يلمس. ها ما يسي سي لا تسكو فوق ما يسي سي لا تسكو فوق. بسم الله الرحمن الرحيم. ها بدك شنو؟ ارجالي ارجالي ارجالي. اعوذ بالله انا شغل سبدا يوم في الدنيا كما شفت شبدا. ها سخر بس يا جماعه اعوذ بالله قال لنا شوهر فوق الشرقانيه. ها اعوذ بالله. كان اجي في كلامي اللي سبق كملت كبر رزقي بجا فوق ده ها؟ ولا بدوك شنو؟ ولا بيكرموا الناس الكبار ها؟ شغل شغل شغل. انت صورتها هو جرد مثل ده. بابا ها؟ انا ماشي سريت تقول انا مره ويلك. انا مره؟ فين؟ والله بابا دبت الجرد ما لقيني. شغل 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 شغل. بابا جبتها ما شافني والله. شغل شغل اماك الكل اسرك سمي اسرك ما اماك انا جاي كان سنو كل نسوفه بس. تعال شغل شغل تعال تعال نبي لك حمام نبي لك حمام جداد جداد كوكوري كوكو كوكو كوكو. الله شغل انا اما شغل انا اما الما بدور بنقول انت شلت سي انا كل ما ابوك انا كل ما ابوك ده سي انا ما ابوك كل قبل نقسموها. شغل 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 هاي كربة نارم يا الله يشيبا. ناس هي دول لما جخوني قبل عيونهم اليوم ده تشوفوا الجخاني يشيفا. ناس هي دول لما جخوني قبل عيونهم اليوم ده تشوفوا كامل ما نخليكوا الجخاني يشيفا. اليوم ده تشوفوا جنجل ده كان سي شنو انتي؟ لمك شنو؟ واسكا وقيت ده ما لمك مساس يا تو مساس انتي انا مساس اي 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 مساس انت والله راسك ما عدل والله مساس ما لمك اخر لك ما لمك اقعد هواندا. اليوم ده تشوفوا ما قال يخليكوا تشوفوا ما نخليكوا تسبقلكوا كلام ما لماكوا تندسوا فوقا تشوفوا ويو اي طب الشغل اللي انا هسه كان اجي فوق ده ويو والله ما نخلي. هاي مساس مساس اقف ما انا نقرا في شنو نقا شنو ما لا نقا عشان شنو نقا خليه خلاص عشان شنو نقا عشان شنو نقا عشان شنو عشان شنو عشان شنو نقا ايه شنقول ايه ما لا نقرا خليه خلاص ما لا نقا خليه خلاص قبل ما نخلي ما لا نقا عشان شنو نقا هسه انا سكلتك اقول اجيب كيف كيف ايه كيف تعرف قدران نقا عرفت كيف قدران نقا. شنقل انا فتشتك البيت كيف ما لقيتك. انا ما جيت فيه لباقينا البرة ده امس كي قال ريرة ما ولا سنو كي ده بقى ساعتها ده كله فرتكت هناك قال ربي سرقاني ده. بابا انا ماري ماري وين؟ علم عندي خدمة كبير كده فين؟ عندي ميسيون كبير. شنقل نقول كي انت ده انت ده تاكل واحد قاعد تسافر البليل ده عديل هلا عديل مرة واحد هسه رفيقك قال واحد ده ولد إنهاتو شنو؟ ولد أنا باكين زورو تاني ده جا قلنا قال لي كالي قلنا جا قلنا شنو؟ قال انت دقيتها قال انت في ستراي قال اجي قلت ستراي انا امك ولا انا ابوك بابا قلت اول كان انت قاعد ذاك ده تمرك تزيد له ابا لو كان جانا فرصه. اما كان جت كله فرصه انت كان في كبير فرصه في سكر فرصه في قرقت فرصه في رجال فرصه في عجوز فرصه في سايب فرصه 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 بس. بابا امس انا دقيته ودقين وانا. الله انت بابا ما تخاف اي مشكله لا انا نجيب لك في البيت ده نجيب لك اي مشكله في البيت. نسينا في صدرك كب ولا اي بابا وانا ولدتك ده شنو؟ مشكله ما نجيب لك في البيت ده ما في. انا نفكر في زمان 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 في طويل. نسيت ما نجيبك في دنيا ده. انا ابوك ما اعرف فوقي ما سمركتين انا ما قالت انا اجر انا اما كل اجري ما تلدى ما اللي تمر واي. بابا انا سماري ها نمشي نجي امسي تعال انا كل كدر ده انا عدل مكاننا ده هسه سيفه هتبدا سكتم ده ها ها سيفه كوزي ده عدلت ليك قال ده كله هناك قال ده كله هناك سميت زي 1 2 3 ده الادمك بقى ده سنوم. خلاص بابا ها انا ماشي انا خسرت هسه خلاص جاي يا وا هسه بنقدم ماشي لي هنا دي l'émission هنا بنمشي هسه بنقدم ليلي بقى ليلي ده ولا يا l'émission عندي خدمه كبير قدامي كدمه كدمه دي الكدردانه كلنا كدم. انا هسه بقى نقدم ما تكاب نادم كان يبقى يا توجا كلها انت كمل بو. Mm-hmm.